مرة جديدة أشدد على طرق التواصل للتبليغ عن القطع المقلدة وضرورة شراء القطعة من المصادر الموثوقة. القطعة التقليد يا جماعة جودتها صفر، تكلفتها ما توصل العشرة الأصلية، والنصابين يبيعوها على إنها أصلية. كل اللي يهمهم إنه شكلها الخارجي والتغليف يخدع المشتري، والمصيبة إنه بعض التجار يروجوا لها لأن مكسبهم فيها أكثر، وما يخاف الله في الناس اللي ممكن تضيع فلوسها وتخرب سياراتها، ممكن لا قدر الله تخسر أرواحها. زي ما قالوا ضيوفنا، خلينا نشوف بعيوننا الفرق بين الأصلي والتقليد. طبعا ما في أحد فينا راح يشتري قطعة تقليد وهو عارف إنها تقليد. خلونا نشوف فلتر الزيت هنا. لو تلاحظ العلبة الخارجية للأصلي والمقلد نفس الشيء، نفس اللون، نفس الكلام، ونفس التصميم. كمان الشكل الخارجي لعلبة الزيت نفسها، الاثنين مكتوب عليهم نفس بلد المنشأ، نفس الكلام، مستحيل تفرق بينهم. لكن لما نوصل للمحتوى، لو تلاحظ الفلتر هتلاقي الشفرات أكثر في الأصلي عن المقلد، والمحتوى الداخلي أيضا يفرق. خلونا نشوف الإنارة. مين فيكم يقدر يفرق بين الأصلي والمقلد في الإنارة؟ أنا متأكد أن الفرق جدا صعب، ما في أحد ممكن يشوف بعينه مجرد كده ويقول هذا أصلي وهذا تقليد. لكن لما يعدي زمن نقدر نشوف أنه الإنارة الأصلية واضح لونها، واضح عمرها، واضح الجودة فيها عن المقلدة.